السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة سلوى ديزاد. ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نديرو وصفه تاع شرائح الدجاج على الطريقة ديالي. Bon، انا ندير لهم، عندنا هنايا شرائح دجاج، déjà راني دايرة فيديو على الدجاج كيفاش قسمتو كاع. هنايا انا قسمتو صغير، نتوما تحبوا ديروهم طوال خليهم طوال كيما تحبوا، انا نحبو صغير. عندنا زوج حبات بيض، عندنا سنة تاع توم، هذه لكم الاختيار، تحبوا تنحوها تحبوا تخلوها. عندنا شوية ملح، فلفل كحل وفلفل عكري. نبداو على بركة الله. واش نديرو؟ نقسموا البيض، بسم الله. نكسروا البيض. هنا السنة تاع الثوم نرابيوها في الصغيرة يا فاديه باش تذوب، يولي ما عندهاش قوام. ويلا عندك توم مخبي في congélateur و déjà مرابي بال mixeur ماشي مشكل، l'essentiel لازم التوم ما يكونش القوام ديالو يبان، يجي كيما العجينة جو، لازم ما يبانش. هكذا كيما راكم تشوفوا كيفاش انا نكملها كاع. انا هنا كملت رابيت كاع السنة تاع الثوم، هاي ليك ما عندهاش قوام، يعني راهي كي الزبدة. نزيد معاها الملح والفلفل الكحل وفلفل عكري، نحطهم كاع للداخل ونخلط. هنا البيض على حسب الكمية تاع شرائح الدجاج اللي عندك، قد ما تكون الكمية كبيرة تزيدي، واللي ما تحبش الذوق تاع الثوم تقدر تستغنى عليه. بصح هنا يمد بنا وحده اخرى، يعني جربوه ويعجبكم ان شاء الله. هنا نخلط مليح، يعني هكا كي خلط الثوم ماشي يبان. انا هنا نبدا نزيد الشرائح ديالي. نديرهم كامل. الملح درت كمية كبيرة parce que كاين اللي يدير شوية ملح قبل في الدجاج ومن بعد يزيد شوية، انا ندير على خطره direct في البيض ونخليه يتشرب مليح هاد التتبيله. هنا كي تحبوا توجدوه، وجدوه زوج سوايع à l'avance، ولا وجدوه صباح باش طيبوه العشية. انا نديرو كاع، يعني الفلفل العكري يمد مذاق ولون شباب كيما راكم تشوفوا هكا. نخلطها، نغطيها papier film ونخليها شوية تتشرب مليح، يدخلوا هذوك les épices والثوم في الدجاج ديالنا. هنا بلا الطريقة تاع فرينه بيض chapelure، هنا direct نديروها في البيض ومن بعد في la chapelure ونقلوها. هاوليك انا نغطيه بال papier film ونخليه شوية ومن بعد نعاود نولي لكم. انا هنا خليت الدجاج ديالي يريح شوية مع البيض وهذوك les épices والثوم، هاولي كيما راكم تشوفوا. دوك نبدا ندير direct في la chapelure. La chapelure نزيد لها شوية ملح، ونبدا ندير في la chapelure direct ومن بعد نقليه. نبداو بسم الله هكذا. نشفوه مليح باش ما يبقاش مشمخ بهذاك البيض، باش يجي يقرمش. هكذا نشفوه مليح ونحطو. انا قطعته صغير، نتوما تحبوا ديروه كبار ديروه كبار كيما تحبوا، انا نحبه صغير. نكمل انا كاع سكالوب تاعي plutôt الدجاج، نكملهم كاع هكذا ونروح نقليهم. ومن بعد نحطهم في طبق تقديم. انا هنايا راني كملت كاع الدجاج ديالي، درتو la chapelure، دوك نروح نقليه ونولي لكم. انا هنا راني قليت الدجاج ديالي وقدمته مع البطاطا مقلية. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، وإلا عجبتكم ما تنساوش ديروا j'aime و abonner وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. وقبل ما نكمل هذا الفيديو نشكر بزاف بزاف بزاف، تحية كبيرة لشهرزاد، يعطيها الصحة، يعني مرا ما شاء الله vraiment ما كنتش نستنى منها واحد العفسة، الله يبارك عليها ما شاء الله. ونقولها اختي في ميزان حسناتك ان شاء الله. و à la fin كيما كل يوم نقول لكم خياتي، ديروا نيه وما ديروش لامان، تهلاو في روحتكم، سلام.